السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غسالة ال جي 7 كيلو، الموديل ده كده. تمام. آه فيها صيانة بس بسيطة، إن الترمبة كانت مسكرة. التست مود بتاعها كده. اول ما وقفت اخر ضغط على الستارت وقفت معاه. ده كان بس مباشر بسيط بالتست مود بتاع الغسالة اللي هي في معلومة تانية، صيانة الفالف لو مش شغال مسكر في اوساخ او ان هو بايظ والغسالة فيها مية، مش هتطلع معاه خالص. ليه؟ لان قلنا ان البريشر سويتش طول ما هو حاسس ان في ضغط في الحلة ما راح يفتح معاك الباب ولا يطلع ميه نهائي. فطبعا هتصلح الصيانات فالف او تنضفه، هتلاقيها فتحت معاك الباب وطلعت ميه معاك زي الفل. يلا حكم احمد القاضي، في رعاية الله، السلام عليكم.